لو انا رئيس الجمهورية ما اخلي واحد يخلف هواي، هاي صوت الخلفة مالتنا، كل ما مخلص 10 نفرات ويريد رعاية ويريد تمن ويريد قص ويريد راتب ويريد حياة. هسه عمي خلف ثلاثة، خلف اثنين، انت مو مخلف. متزوج حضرتك؟ نعم، ثلاثة عندي. هسه لو تقول لي مليار بعد ما اخلف، ليش؟ قادرهم ملبس، قادرهم حياة حلوة، قادرهم انا مو خلف 10. هاي ملاحظة مهمة، يقول لك ان انت محتاج، ليش تجيب اولاد؟ انا عندي انا ثلاثة ربيهم اجتمعوا 10، هاي تعيين، هاي تعيين، يا ريت خلف واحد، صار ولد، صار بنية، لا عمي ثلاثة، عايش، انت مو مخلف، قاعد تخلصها، انت فقر، خلف 10، والله اتعارك بيهم، يفيدون ظهري، ولا فادي مو ابوه. انت عندك بيت ملك، عندك راتب. يا اخي مو خلف 10، عندي اثنين بنوتات، عندي ولد كافي. انا انا.